دي كلها غير أهلية. اسميها غيرة ولا اسميها جنون، المهم إحساسي أن القرية كلها ضيقة وكلهم ناويين يفترسوك. بس المرأة اللي كان قلبها عامر بزوجها وفرحانة ومعتزة به، دي قبل الأرض كلها ما كتهمهاش. أنا عمرني ما شكيت فيك يا بامو، عمرني ما شكيت، إنما الخوف، الخوف. خليك بس اللي عمره ما خاف. قصد زواجنا كيعرفها الكبير والصغير وكيضربوا الناس بها المثل. حاضر يا بامو، أنا أعطيت ثمن غالي باش نوصل ليك، دي كل حياتي.